اشتريت قالب وأول مرة رح أخبز فيه وصفة رائعة اللي هو التشستنت مولد. يعني هو قالب الكستنة، بتطلع معنا الكيكة مثل حبة الكستنة. الطعم رائع والوصفة كتير سهلة وخفيفة، بنقدر نعتبرها وصفة مميزة وجديدة نقدمها لضيوفنا. يلا نحضر الوصفة سوا. بوعاء عندي 3 بيض بحرارة الغرفة، ضفت عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا السائلة، وبالتدريج رح أنزل عليهم ب90 جرام من السكر. طبعا بإمكاننا أنه نستخدم الفانيليا البودرة كمان بيمشي الحال. بعد ما تخلص عندي كمية السكر بالكامل لازم استمر بالخلط على سرعة عالية لحتى يتضاعف عندي حجم المزيج ويفتح لونه. هذا هو القوام الصحيح. لما برفع السلك بينزل عندي خط لكن صعب انه يختفي. هذا هو القوام الصحيح يلي بدي اوصله. الخطوة الثانية بدوب 100 جرام من الزبدة. طبعا بدي انتبه انه الزبدة ما تكون سخنة، بضيف شوي وبقلب تقليب لحتى تخلص عندي كمية الزبدة بالكامل. طبعا ملاحظة مهمة كتير لحتى ما يهبط عندي الكيك، لازم قلب تقليب، يعني ما بدي احرك انا تحريك حتى حافظ على الهواء اللي داخل الخليط. بالنسبة للمواد الجافة عندي 90 جرام من الطحين، دخلت فوق هون 10 جرامات من الكاكاو البودرة، وضفت عليهم نص ملعقة صغيرة من البيكنج باودر. طبعا مثل ما واضح معنا بالفيديو خلطتهم مع بعض وضفتهم للمزيج وقلبت تقليب كمان لحتى نضلنا محافظين على الهواء اللي داخل خليط الكيك. وقبل ما نبتدي تحضير خليط الكيك ما ننسى نحمي الفرن على درجة حرارة 180. هذا القالب اللي اشتريته بصراحة طلع رائع، الكواليتي تبعه رهيبة، اشتريته من موقع شي ان. بخيت القالب بشوية زيت، ممكن تدهنوه انتو بشوية زبدة وترشوا شوية طحين، وبعدين بنصب الخليط بأي شي يسهل علينا الصب بالقالب. بنخبط الصينية شوي وبعدين بندخلها على الفرن. ومن بين ما تجهز طبعا وصفتنا رح نشوف الشيف صابرين طه حضرت لنا وصفة سهلة لذيذة وسريعة اللي هي لاتيه كيك من دون فرن، من أطيب وأروع الوصفات. رح أترك لكم الرابط أسفل الفيديو بصندوق الوصف لحتى كلياتنا نحضر الوصفة مع بعض. يعطيكي ألف عافية يا رب. بعد مرور 25 دقيقة صارت كيكتنا جاهزة. شوفوا ما شاء الله المنظر أكتر من رائع. طبعا بنختبر الكيك بعود خشبي، وكتير سهل إنه تطلع الكيكة من القالب لأنه أصلا هو هذا القالب ما بلزق فيه الكيك. شوفوا ما شاء الله المنظر أكتر من رائع. طبعا ممكن تتقدموه سادة مع كاسة شاي، وممكن كمان نزينه مثل ما أنا عملت، زينته بشوكولاتة مذابة، قسم بالجوز الهند المبروش الخشن، والقسم الثاني زينته بالشوكولاتة البيضاء المبروشة، يعني لحتى نعمل بس هيك تشكيل بالتزيين بيطلع منظره وشكله أكتر من رائع للتقديم، وممكن تقدموها بأي مناسبات. شوفوا ما شاء الله الجمال، القوام، منظر القالب صراحة أنا أغرمت فيه. يعني بتمنى أنكم تجربوا هي الطريقة، وهي كمان الوصفة ممكن تستخدموها للمادلين كيك. أنا سابقا نزلت على قناتي وصفة المادلين بالفانيليا بقوالب المادلين المتعارف عليها، وممكن كمان تستخدموا هي الوصفة لقوالب المادلين. وأكيد ما رح أختم الفيديو قبل ما نفتح حبة مع بعض ونشوف القوام الرائع وهشاشة وخفية الكيك. بنصح الكل يجرب هاي الطريقة، من أنجح وأسهل وصفات الكيك الإسفنجي. شوفوا كيف منظر الكيك من جوا، صراحة أكتر من رائع. بتمنى إذا جربتوا الوصفة تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وهيك بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو اليوم. بتمنى منكم إذا الفيديو نال على إعجابكم ما تنسوا تدعموني بالضغط على لايك سبسكرايب وشير، وتفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم إشعار بكل فيديو جديد رح ينزل. وإن شاء الله بشوفكم بفيديو قادم.